ورحمة الله. إخوتي متابعي الكرام من الجزائر، في هذه التغطية الخاصة بالأمطار المتوقعة على الجزائر اليوم وعلى مدار 24 ساعة القادمة. طبعا كنا قد أشرنا بأن هناك أمطار محتملة على الجزائر، وخصوصا ركزنا على مدينة تلمسان بالأمس، وقلنا بأن هناك أمطار متوقعة اليوم بعد غياب عدة أيام للأمطار. الحمد لله عادت من جديد، خصوصا هي لا تشمل كافة الجمهورية لكن تشمل أجزاء منها. في فجر اليوم حصلت أمطار في هذه المناطق الجزائرية الشمالية. نكبر الصورة أكثر لتكون أكثر إيضاحا على هذه المناطق. لاحظ الأمطار حصلت في هذه المناطق تقريبا معدلات خفيفة ومتوسطة، وكذلك تحركت نحو وهران التي كانت غزيرة نوعا ما على مدينة وهران. وهذه المناطق لاحظ كل هذه المناطق حصلت عليها أمطار. دائما تابع أسفل المؤشر لتعرف الكمية التي حصلت، وحصلت حتى حدود تونس. الأمطار أيضا سوف تهطل حسب التوقعات، تنتقل شمال غرب وهران. لاحظت تصل إلى 10 ملم في هذه المناطق، وهي أمطار غزيرة وغزيرة جدا. لاحظ هذه المناطق كلها أمطار ما بين الخفيفة والمتوسطة تحصل بعد ساعات من الآن. وكذلك كافة المناطق الملاصقة للساحل هناك أمطار خفيفة وزخات من المطر. بالنسبة لل11 بالتوقيت العالمي اليوم، الأمطار سوف تنتقل أكثر شرقا لتقترب من العاصمة الجزائر. الأمطار الغزيرة نحن نتحدث، لاحظ أمطار غزيرة مع هبوب رياح بهذا الشكل تتحرك بشكل متعرج، بمعنى متعرج. الأمطار طبعا تتوغل نوعا ما على المناطق الساحلية، وهذه المناطق أيضا تهطل بها أمطار عند الساعة 14 بالتوقيت العالمي. تقترب أكثر الأمطار وتبقى أيضا تهطل على وهران. الأمطار في هذه المناطق طبعا باقي المناطق الجنوبية لا يوجد عليها شيء التي خارج هذا المربع. لاحظ الأمطار تبقى في هذه المناطق. عند حلول المساء تكون غزيرة على هذه المناطق، وتكون أيضا جيدة ما بين المناطق ما بين وهران والعاصمة الجزائر. هناك بعض المناطق تحصل عليها في هذه البقع الصغيرة. مع حلول المساء تكون الأمطار قد وصلت وبشكل جيد على العاصمة الجزائر، وكذلك كافة المحافظات والمناطق المحيطة بها. وهنا تكون قد غادرت نحو تونس الأمطار وليبيا. بالنسبة عند منتصف النهار الأمطار تكون قد مرت بالكامل على الجزائر وانتقلت شرق الجزائر العاصمة، وتبقى على هذه المناطق لكنها بشكل خفيف. فجر الغد حسب المتوقع تكون الأمطار خفيفة جدا والرياح تخف، تهطل بعض البشبشة على تبسة فجر الغد، بشبشة بسيطة وبسيطة جدا. هذه هي توقعات اليوم على مدينة الجزائر. لاحظ في هذه المنطقة هناك أمطار تهطل على مدريد ومناطق الأسبانية، وكذلك في البحر. هذه الأمطار ربما تصل أجزاء منها أو بكمية أكبر على الجزائر. هذا ما سوف نتابعه لاحقا بعون الله. دمتم بخير إخوتي من الجزائر، والسلام عليكم. طبعا نحن نتحدث قبل أن ننهي الفيديو، نحن نتحدث اليوم على 28/2/2018 و27 تحدثنا يوم 27/2 في 18. مشاركة الفيديو على صفحتكم على الفيسبوك وقناتكم على يوتيوب وكل جميع مواقع التواصل الاجتماعي، هذا شرف لنا. وكذلك تفاعلكم وكتاب تعليقاتكم وما يدور حولكم حول تحركات الطقس، هذا جيد ويعطي انطباع جيد ويمدنا بمعلومات دقيقة لننتقي أفضل المصادر. دمتم بخير إخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله.